عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم العظات القرآنية، وهذه الحلقة رقم 802، وهي الحلقة الثانية التي نبدأ بها موضوع الصيام في شهر رمضان. يعني يبدأ من هذه الحلقة وما بعدها عن موضوع الصيام في شهر رمضان بالذات، اللي هو مكتوب علينا، ومكتوب بمعنى مفروض. والآية قالت بسم الله الرحمن الرحيم في الآية مدنية في سورة البقرة: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. احنا هنمسك بس يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، هذه الفقرة من الآية. الله سبحانه وتعالى ذكر لنا ملة إبراهيم واتباع ملة إبراهيم حنيفا، وإن العرب عرفنا أن العرب حرفوا في ملة إبراهيم، ونزل القرآن الكريم في تصحيح ملة إبراهيم وفي الأمر باتباعها حنيفا. ومعنى ذلك أن من ملة إبراهيم يعني كان الحج، وكانت الصلاة، وكان تقديم الصدقة، وكان الصيام. والآية هنا واضحة: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. ربنا سبحانه وتعالى لم يشرح يعني إيه الصيام، ما قالش الصيام هو الامتناع عن الأكل والشرب واللقاء الجنسي بالزوج، لأن ذلك كان موجودا. ونلاحظ أن هذه الآية نزلت في المدينة، يعني مع ذلك أن المؤمنين كانوا في مكة، وكان أهل مكة يصومون رمضان. فربنا قال كما كتب على الذين من قبلكم، يعني بنفس الطريقة التي تعرفونها. بالتالي بقى أن هنا الأساس كله في أن الصوم كان معروفا، وربنا سبحانه وتعالى قال كتب عليكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. طب أمال بقى لما ربنا ذكروا في المدينة، ذكروا ليه بقى؟ طبعا هم عارفينه، لا ذكروا لأن هناك بقى تشريعات جديدة جدت في المدينة، وهذه التشريعات بقى اللي هي جاءت بها الآيات التالية بعد هذا، اللي هي تشريعات كلها تتركز في يعني في الرخص في الإفطار. الرخص في الإفطار يعني جاءت بها الآيات التالية. وبعدين بعد كده برضو جاء بقى ان هم كانوا نفهم منهم انهم كانوا قبل ذلك الصيام عندهم بيمتد، يعني وقت الإفطار من المغرب أو من غروب الشمس، من مجيء الليل، وبيستمر الإفطار لغاية بعد العشاء. وبعدين بعد كده صيام من بعد العشاء لغاية مجيء الليل في اليوم التالي. وده كان فيه مشقة كبيرة جدا، فجاءت الآيات بالتشريع في أن ربنا سبحانه وتعالى يعني أذن للناس أن يبدأوا الصيام من الفجر، يعني حين يتبين الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، يبدأ الصيام من هذا الوقت إلى أن يأتي الليل. وبعد من يأتي الليل بقى إفطار لغاية الفجر اللي احنا بنعمله دلوقتي. فربنا سبحانه وتعالى يقول يعني بسم الله الرحمن الرحيم: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهم، علم الله أنكم كنتم تختنون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. يعني هنا بقى تفصيل في تشريع جديد لم يكن موجودا قبل ذلك. والتشريع الجديد بقى اللي هو يباح الأكل والشرب واللقاء الجنسي بالزوجة من مغرب الشمس إلى طلوع الفجر وظهور أول تباشير الضوء، حين تتمكن العين المجردة من تمييز الخيط الأبيض من الخيط الأسود. ما كانش هنا طبعا ساعة ولا الساعة كذا وبتاع. يبين توضيح مفصل في تشريع جديد يعقوب تشريع جديد آخر يتضمن تصحيحا لتشريع قديم هو الاعتكاف في ليالي رمضان. قال سبحانه وتعالى: ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. يعني كان قبل كده في المؤمنين وأيضا أهل قريش كانوا يعتكفون في المساجد، وخاصة أن كان قريش بالذات يعني عندهم قبور في المساجد الشركية بتاعتهم، وده ربنا سبحانه وتعالى قال: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. فكانوا يعتكفون في المساجد وتعتكف النساء معهم، ويحدث التقاء جنسي بين الزوج وزوجته.
ففي المدينة بقى طبعا ما عادش، لم يعد هناك بقى قبور مقدسة في المساجد، لكن في طبعا اعتكاف، ويجمع الرجل وزوجته. فربنا سبحانه وتعالى يعني منع، يعني لم يمنع الاعتكاف ولكن منع المباشرة الجنسية بين الزوج وزوجته وهما معتكفان في المسجد. قال ولا تباشرهن وأنتم عاكفون في المساجد، وقال تلك حدود الله فلا تقربوها. وبعدين أن ذلك بيان وتوضيح وبيان القرآن في داخل القرآن. قال سبحانه وتعالى كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ده بيان الله سبحانه وتعالى للناس في موضوع الصيام. واحنا هنكرر يعني سريعا كده. اول حاجه ان ربنا سبحانه كتب الصيام كما كتبه على الذين من قبلنا، يعني اذا هو تشريع الصيام موجودا، وربنا لم يحدد ولم يعرف، لان الناس كانت عارفه يعني الصيام، لكن نزلت بعد ذلك بقى تشريعات جديده اللي هي في يعني مسوغات الافطار في رمضان، ودي جاءت فيها تفصيلاتها طويله. وبعدين جاء بعد كده سبحانه وتعالى اذن للناس ان هم يعني يبدا الصوم من الفجر الى قدوم الليل او الى المغرب غروب الشمس. والآية مثلا ربنا سبحانه وتعالى يعني يقول أياما معدودات، يعني كنت أقول لك أيام معدودات وإن كان منكم مريضا أو يعني وصف أيام رمضان بأنها أيام معدودات. قد واحد يقول لي طب أيام معدودات معناها أيام صغيرة، لكن لا، ده هو شهر رمضان بالذات وحتى الآن وفي كل وقت هو تعد أيامه. هو صحيح 30 يوم أو 29 يوم لكن بيتعدوا بالعدد. النهارده أول رمضان، النهارده 9 رمضان، النهارده 25 رمضان. فهو الشهر الوحيد الموصوف بأن أيامه معدودة يعني بالعدد هو شهر رمضان. وطبعا في أيام المعدودات، فمن كان بعد كده يعني ربنا سبحانه وتعالى برضو ذكر إن الواحد إذا فطر يفطر بيعيد هذا، وقال لك برضو حكاية اللي هي أيام يعني معدودة إلى آخره. يعني هذه لمحة سريعة عن الصيام المكتوب أو المفروض في شهر رمضان، وندخل في تفصيلات لاحقة إن شاء الله. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.